السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم أسامة ايكونوميست. اليوم ان شاء الله نشوفوا التصحيح ديال الميكرو ايكونومي بروف كمال حساني جروب 5 إيسيس. ليكزيرسيس الاول كانت عليه 10 ديال النقاط. قالك سوا لا فونكسيون دو برودكسيون y ايكالا 4 لا راسين دو كا فوا ال على بويسونس 1 تيير. قالك دوني لا ديفينيسيون. شوف دوني لا ديفينيسيون et estimer le rendement d'échelle. هنا السؤال راه مركب من جوج حوايج، خصك تعطي لا ديفينيسيون وعاد تيستيمي لو روندمون ديشال ديالك وعطى عليه زوج النقاط. دونك بالنسبه لي ديفينيسيون راهم كاينين في البوليكوب، داكشي ماغاديش نعطيه هنايا، داكشي كاين في البوليكوب تحفظ. واخا عطاونا الداله قالك بانه y هي اكزرسيس السؤال الاول عطاونا الدالة y كتساوي 4 جذر ك مضروبة في ال على بويسونس 1 على 3. هادي هي الدالة، وقالك حسب لي غوندمون ديشال. شنو غندير؟ هاد الايكغيك، هاد الدالة اللي عطاك شنو فيها؟ فيها زوج ديال لي فاريابل، فيها الكا والال، زوج ديال لي فاريابل اللي راه بدالة الكا وبدالة الال. هاك 4 جذر ك فوا ال على بويسونس 1 سيغ 3. كيف هادي غير هنا الاستاذ ما كتبها لكمش. دونك شنو دائما فاش يقول لكم لي غوندمون ديشال شنو غديروا؟ نفس الداله اللي كانت عندكم، غير هي فين ما كانت شي كا كتزيد معها لاندا، وفين ما كانت شي ال كتزيد معها لاندا، بحيث انه كا الا كان عندها الاس حتى لاندا كدي بحالها في الاس، الا كانت عند لاندا الجذر حتى هي كدي بحالها في الجذر، كتبعها في اي حاجه. واخا بحال هنا عندنا 4 غنجي نكتب 4 العدد ما كيتبعهمش، 4 فوا عندي موراها جذر كا، غنكتب جذر كا. قلنا فين ما كان شي كتبعها لاندا، دوك شنو غندير؟ مادام درت جذر كا حتى هنا غادي ندير جذر لاندا بحال هكا، هنلصقها معاه في كيكون الضرب بيناتهم فوا. هنا عندي ال اس 1 على 3، غنجي نكتب ال اس 1 على 3. تا ال كتبعها لاندا، غادي نجي هنا ندير لاندا وتا هي دي نفس الاس كوبي كولا كيما كتكون اس 1 على 3. المرحله الثانيه شنو غندير؟ غنحاول هاد اللاندات اللي زدتهم انايا غادي نسبقهم على الداله. يعني شنو غندير؟ عندي في الاولى جذر لاندا فوا، وهنايا عندي فوا لاندا اس 1 على 3 فوا. هاد الربعه اللي خليتها انا غادي نكتبها دابا جذر كا، بدلت لهم غير الترتيب، راه الضرب تبادل فوا ال اس 1 على 3 كتساوي. شوف في الماط راه كاينه قاعده ديال انه جذر ا شنو كيساوي؟ ما هو الا ا اس 1 على 2. دائما هذا الجذر ديال ا وهو ا اس 1 على 2. بحال دابا عندنا هنا جذر لاندا، يعني غادي تساوي لنا هي لاندا اس 1 على 2. ما بداخل الجذر كتحيد الجذر كترد في بلاصتو اس 1 على 2. دونك في بلاصه ما نكتب هنايا هاد جذر لاندا غادي نكتب لاندا اس 1 على 2 فوا لاندا اس 1 على 3 فوا. هادي اللي عندك هنا 4 جذر ك فوا ال اس 1 على 3 راه هي ديجا الداله اللي كانت عندك. شنو غندير؟ في بلاصه ما نكتب هادي غنكتب غير الداله فا ايكغيك دالة الكا والال، يعني الداله ديال العاديه، ولا تكتب غير ايكغيك صحيح عندك كتساوي. هنا عندنا نفس الاساس، قاعده في المات كتقول لك ا اس ان فوا ا اس ام ما هو الا ا، كنحيد غير واحد الا ان زائد ام، كنجمع غير الاس، كنخلي اساس واحد وكنجمع الاس. داكشي اللي غندير هنا عندي لاندا اس 1 على 2 فوا لاندا اس 1 على 3. شنو غادي ندير؟ غنخلي غير واحد لاندا وغادي يجمع الاس 1 على 2 زائد 1 على 3 كتساوي. هنا بتوحيد المقامات شنو غادي ندير؟ هادي 1 على 2 باش نوحد المقامات غنضرب في 3، 3 في 1 هي 3 على 2 في 3 هي 6. ونتبعوا الطريقه اللي بغيتو في توحيد المقام. زائد هنايا باش نوحد المقامات هي ردها 6 غادي نضرب في 2، 2 في 1 هي 2 مقسوم على 3 في 2 هي 6 كتساوي. عندي مقام واحد دابا هو 6، عندي زوج المقامات هنايا مقام واحد، 3 زائد 2 هي 5. دونك هنا هاد الحساب كامل اللي كاين هنا غادي يعطيني هو لاندا أس 5 مقسومة على 6 فوا إيكغيك بدالة الكا والال. دونك دابا لقيت بأنه إيكغيك
فاش كالداله ديالي فاش كنزيد لها اللاندا مع لي فاريابل ديالها هالو الكا لقيناها بلي كتساوي واحد اللاندا على بيسونس ديال واحد العدد اللي هو في هذا المثال هو 5/6 فوا الداله العاديه. هكا خصني نوصل دائما في لي غوندمون ديشال، هكا خصني نوصل، خصني نلقى واحد العدد مضروب في الداله العاديه. دونك هنا خصني ندير الكومونتير. شنو غادي ندير؟ لي غوندمون ديشال متعلقين بداك الاس اللي كيكون عندك الفوق، ماشي باللاندا، بالاس. الا كان داك الاس غادي نسميه ام، الا كان داك الاس كبير على واحد كنقولوا لي غوندمون ديشال، هادي راه لي غوندمون ديشال سون كرواسونت، تزايدي ولا تزايدي. وإلا كانت عندنا ديك الام كتساوي لنا هي واحد كنقولوا بانه لي غوندمون ديشال سون كونستانت. وإلا لقينا ديك الام صغير على واحد وإلا كانت عندنا ام يعني داك لا بويسونس خرج لنا صغر من واحد كنقولوا بانه لي غوندمون ديشال سون ديكرواسونت. يعني بحال هذا المثال هذا لا بويسونس اللي خرج لنا هو 5/6. 5/6 الا حسبتوها تخرج لكم 0 ما عرفت، المهم 0 شي حاجه راها اصغر من واحد. دونك ها هي الا كان عندنا لا بويسونس صغر من واحد نقولوا دونك لي غوندمون ديشال سون ديكرواسونت. خرجت لنا صغير على واحد نقولوا ديكرواسونت. كان هذا السؤال الاول وعليه 2 النقاط مع لا ديفينيسيون ديالو. لي ديفينيسيون قلت لكم راهم كاينين في البوليكوب. دابا نمشيو للسؤال 2. سؤال 2 قال لك دوني لا ديفينيسيون اي كالكولي لو تي ام اس. قال لك اعطيني لا ديفينيسيون ديال تي ام اس وكالكولي تي ام اس. لي ديفينيسيون ديروهم نتوما غادي نكالكوليو دابا تي ام اس عليه 2 النقاط حتى هو. يعني 2 النقاط. دوك شنو غادي ندير؟ شنو كنعرف انا على تي ام اس؟ كنعرف بانه هذا السؤال زوج كنعرف بانه تي ام اس ديال اكس ايكغيك كيساوي هو لوتيليتي مارجينال ديال اكس على لوتيليتي مارجينال ديال ايكغيك كتكافئ. باش نحسب لوتيليتي مارجينال ديال اكس شنو كندير؟ كنشد الداله ديالي اللي هي ايكغيك كندير لها الاشتقاق بالنسبه لاكس، وباش نخرج لوتيليتي مارجينال ديال ايكغيك ولا عفوا هنا كاين خطا بسيط. هذا راه كول ال بروديكتور كول ال، يعني هنا غتكون ال كا ولا ال على كا بحال ال كا. وهنا غادي تكون لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال على لا برودكتيفيتي مارجينال ديال كا. هنايا غتكون الاشتقاق ديال الداله. هنا لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال باش نخرجوها خصنا نديرو الاشتقاق ديال الداله بالنسبه ل. وهنا باش نخرجو لا برودكتيفيتي مارجينال ديال كا خصنا نديرو الاشتقاق ديال ديك الداله، ولكن دابا بالنسبه لكا. قلنا شنو عندنا حنايا؟ عندنا بانه الداله ديالنا ايكغيك كتساوي هي 4 جذر كا فوا ال اس 1/3. دونك كتبسيط الاول باش تسهلوا على راسكم الخدمه شنو غادي ديروا؟ تكافئ ان ايكغيك كتساوي 4 في بلاصه ما نخليها جذر كا غادي نردها هي كا اس 1/2 كما قلت لكم قبيله كا اس 1/2 فوا ال اس 1/3 حيت جذر كا هو كا اس 1/2. دونك دابا خصني نخرج لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال. اول حاجه نخرج لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال. شنو غادي ندير؟ غندير اشتقاق الداله ديالي، يعني غندير الداله اللي هي 4 كا اس 1/2 فوا ال اس 1/3 غندير لها الاشتقاق بالنسبه ل ال. انا نقول لك بالنسبه ل ال غادي نغطي ال ديالي بحال هكا. شنو مضروب فيها هنايا؟
مضروبة في 4 جذر 4 عفوا كا أس 1 على 2. غنجي نكتب هنا 4 كا أس 1 على 2 فوا. دابا غنجي ندير الاشتقاق ديال ال أس 1 على 3. شنو غادي ندير له؟ غادي نطبق عليه القاعدة ديال الماط اللي هي إكس أس أن. الاشتقاق ديال إكس أس أن كيساوي لنا هو أن فوا إكس أس أن ناقص 1. يعني شنو كندير؟ كنهبط الأس 1 على 3 غادي نهبطها فوا ال تبقى كيما راها أس 1 على 3 ونقصو منه 1 كيساوي هو 1 على 3. 1 على 3 عفوا 1 على 3 ناقص 1 راه هي ناقص 2 على 3. دونك غنجي نكتب هادشي اللي لقيتو هنايا غادي نكتبو 1 على 3 ال أس ناقص 2 على 3 بحال هكا. من بعد دابا خرجت لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال، غادي نمشي عند لا برودكتيفيتي دابا مارجينال ديال كا خرجها. دابا غادي ندير الاشتقاق ديال الداله ديالي اللي هي 4 كا أس 1 على 2 فوا ال أس 1 على 3. غندير لها الاشتقاق دابا بالنسبه لكا كتساوي نفس الطريقه الكا أس 1 على 2 غادي ندركها هكا. شنو مضروبه فيها منا؟ كواترو غنكتبها هاهي 4 منا. شنو مضروب فيها؟ ال أس 1 على 3 غادي نخلي واحد الاسباس غادي نكتب ال أس 1 على 3. دابا شنو خصني ندير؟ خصني ندير الاشتقاق ديال كا أس 1 على 2. غنطبق عليه نفس القاعده. الاشتقاق ديال كا أس 1 على 2 شنو هو؟ غادي نهبط داك الأس 1 على 2 نهبطو لتحت غنخلي الكا كما راه وغندير 1 على 2 ونقص منه 1 كتبقى كما راه غير كتهبط الأس وكتنقص من الأس الفوق الناقص 1 كتساوي هادي اللي حسبناها تعطينا 1 على 2 كا أس ناقص 1 على 2. غنجي نكتبها هنا 1 على 2 كا أس ناقص 1 على 2. هنا إلا بغيتو تزيدو تبسطو كتر 1 على 3 في 4 راه هي 4 على 3. يعني هاد الربعة في 1 على 3 هي 4 على 3 مضروبة في كا أس 1 على 2 في ال أس ناقص 2 على 3. حتى هنا نفس الشي ندير 4 في 1 هي 4 4 على 2 هي 2 كتولي لي 2 ولا تقدروا تخليوها 4 على 2 من بعد غنقول لكم علاش. تخليوها 4 على 2 كا أس ناقص 1 على 2 فوا ال أس 1 على 3. دابا غادي نكمل تي ام اس ديالي. قلنا بانه قبيله تي ام اس اكس ايكغيك كيساوي لنا هو لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال على لا برودكتيفيتي هنا ال هناك على برودكتيفيتي مارجينال ديال كا كيساوي لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال خرجت لنا هي 4 على 3 كا أس 1 على 2 فوا ال أس ناقص 2 على 3 مقسومة على لا برودكتيفيتي ديال كا خرجت لنا هي 4 على 2 فوا كا أس ناقص 1 على 2 فوا ال أس 1 على 3. عوضت كل حاجة بالقيمة ديالها كتساوي شنو غندير أول مرحلة؟ غنحاول هاد الأعداد اللي كاينين عندي هنا غادي نحاول نعزلهم بوحدهم تولي لي 4 على 3 على 4 على 2 فوا هنا كاين عندي كا أس 1 على 2 بحال هكا. هنا عندي ال أس ناقص 2 على 3. باش غادي نتهنى من هاد ال أس ناقص 2 على 3 شنو غادي ندير؟ غادي نتهنى بداك الناقص اللي كان عندي في الأس غادي غير نهبطها لتحت هادي غترجع لتحت غادي يمشي داك الناقص غيتولي لي لتحت ال أس 2 على 3. هي غير هوتها لتحت ولات ال أس 2 على 3 مشى لها الناقص. دابا نمشي لتحت نمشي للجهة الثانية. هنا عاوتاني عندي نفس القضية عندي كا أس 1 على أس ناقص 1 على 2 باش نتهنى من الناقص غادي نطلعها الفوق غادي تمشي لي ديك الناقص غتولي لي كا أس 1 على 2 غير طلعتها الفوق ومشات لي الناقص كيتبادلوا غير في البلايص. هاد ال أس ناقص 2 على 3 مع كا أس ناقص 1 على 2 كيتبادلوا في البلايص كيمشي الناقص فوا عندي ديجا هنا ال أس 1 على 3 غنكتبهم كتساوي هنا هاد الأعداد اللي عندي 4 نطبق عليهم القاعدة ديال أ على بي على سي على دي. شنو كتساوي لنا؟ هي أ على بي يعني زوج الأعداد الأولى كيبقاو كيما راهم مضروبين في المقلوب ديال العدد الثاني كتعطينا سي على دي تولي دابا دي على سي. بحال هكا حنا عندنا 4 على 3 على 4 على 2 كتساوي زوج الأعداد الأولى يبقاو كيما راهم 4 على 3 فوا هنا عندي 4 على 2 غادي نردها هنا 2 على 4
كتساوي لي 4 في 2 هي 8 مقسومة على 3 في 4 هي 12. بالاختزالات نختازلو هنايا غادي تخرج لنا، نختازلو مثلا بالربعة هنا نقسمو على 4 غادي تخرج لنا 2، نختازلو لتحتايا بالربعة غادي تخرج لنا 3. دونك هاد الأعداد كاملين اللي كاينين هنايا عطاونا هي 3، هي 2 على 3 عفوا. دونك هاد نردهم هما 2 على 3 فوا. هنا غادي نطبق عليها نفس القاعده اللي خدمنا في لي غوندمون ديشيل، عندنا نفس الاساس غادي نجمعو غير الاس. دونك شنو غادي ندير؟ كا نخلي غير واحد الكا، غادي ندير 1 على 2 زائد 1 على 2. نفس القضيه تحت ال عندي نفس الاساس، غادي نجمع غير الاس 2 على 3 زائد 1 على 3 كتساوي عندنا 2 على 3 فوا كا. هنايا نجمعو الأس، 1 على 2 زائد 1 على 2 هي 1، وهنايا 2 على 3 زائد 1 على 3 هي 3 على 3 اللي هي حتى هي 1. دونك الأس 1 كتساوي، دونك تعطيني هي 2 على 3 فوا كا أس 1 هي كا مقسومة على ال أس 1 هي ال. دونك تي ام اس ديال تي ام اس تي ديال كا ولا ال على كا كيساوي 2 في كا هي 2 كا مقسومة على 3 في ال هي 3 ال. دونك هذه هي النتيجة النهائية ديال تي ام اس. انا جاوبت على السؤال الاخر عليه 2 نقط. هنا الا لاحظتوا معايا ما قالناش الكومونتير، ولكن واخا ما كيقولكش الكومونتير خصك ضروري دير. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير الكومونتير، كنجي هنا كنقولو دونك ce producteur doit abandonner. كنكتبو شنو مور ابوندوني؟ كنكتبو داك العدد اللي خرجنا في النتيجه. بحال حنا خرجنا 2 على 3 غنكتبو داك العدد 2 على 3 unité دي فاكتور. فاكتور شنو كنديرو الحرف الفوقاني هذا اللي كيكون الفوق فاكتور كا pour obtenir une unité supplémentaire دي فاكتور. شنو بقى لنا؟ كتبنا العدد وكتبنا الكا، بقات لنا الحرف التالي اللي هو ال، وكنزيدو هنا هذه ضروريه كنزيدو اون غاردون لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. دونك هذا هو السؤال الثاني. دابا غادي نمشيو للسؤال 3. قالك دوني لا ديفينيسيون، ركزوا معايا لي ديفينيسيون تبقى تحفظوا لي ديفينيسيون دو سونتي ديكسبانسيون. دو سونتي ديكسبانسيون قالك عطيني ديفينيسيون دو سونتي ديكسبانسيون. السؤال الاول في نفس السؤال قالك دوني سون ايكواسيون lorsque W égale à 4 et R égale à 2 sachant que W هو البري ديال الترافاي يعني البري ديال ال، قال لك اي ار لو بري دو كابيتال يعني البري ديال كا. دونك شنو غادي ندير؟ شنو عطاوني؟ ثلاثة دي ديفينيسيون راني قلتلكم كاينين في لو بوليكوب ما غاديش نديرهم انايا. عطاونا W كتساوي 4 وعطاونا الار كتساوي 2 هادشي اللي عطاونا. دونك وقال لك عطيني ليكواسيون، قال لك دوني ليكواسيون لوغسكو W ايكال 4 et R ايكال 2. هادو غير معطيات، الديفينيسيون ما تنساوهمش. دونك شنو غندير باش نخرج ليكواسيون؟ كنخدم مع علاقه ولكن كنقول ا ليكيليبر اون. في ليكيليبر عندنا واحد العلاقه كتقول بانه لا برودكتيفيتي مارجينال ديال ال مقسومه على الثمن ديال ال اللي هو قالوا لنا بلي الثمن ديال ال هو دبليو ياك. الثمن ديال ال هو W كيساوي هو لا برودكتيفيتي مارجينال ديال كا
على الثمن ديال كا اللي هو اغ كتكافئ. هاد العلاقة شنو نديرو؟ هذا غادي نهبطو لتحت وهذا نطلعو الفوق. جداء الوسطين يساوي جداء الطرف. شنو غتولي لي؟ غتولي لي بي ام ال غادي تبقى كما راها اللي راها الفوق تساوي، وهاد الجهه التحتانيه الجهه الاخرى غتبقى الار كما راها، غير هو بلاصه ما نكتب هنا البي ام كا غادي نطلع الدبليو في، وفي بلاصه هنا ما نكتب الدبليو في غادي نهبط البي ام كا، كنبدلهم غير البلايص مع بعضياتهم كتيكيفال. هادي بي ام ال على بي ام كا راه هي ديجا تي ام اس تي ديال ال على كا اللي كنا ديجا حسبناها في سؤال 3 كيساوي دبليو في. شحال عطاونا؟ عطاونا دبليو في كتساوي 4، دونك غادي نعوضها بالقيمه ديالها 4، والار مقسوم على اغ. الاغ شنو هي؟ جوج، نكتب جوج. حنا في النتيجه ديال تي ام اس كنقولوا اون سي كو تي ام اس تي ديال ال على كا ايكال. شحال خرجت لنا في النتيجه ديال تي ام اس؟ خرجت لنا جوج كا على 3 ال. كتب هنا يلا 2 كا سور 3 ال. غادي نعوضها هنا بلاصه ما كتبت تي ام اس ال على كا غادي نعوضها بالقيمه ديالها اللي هي جوج كا على 3 ال كتساوي لنا 4 على جوج راه هي جوج، 4 على جوج راه هي جوج ايكيفالونس. دونك شنو غادي ندير؟ انا عندي هاد 3 ال راه مقسومه هنايا، الا بغيت نرجعها للجهه الاخرى شنو غتولي لي؟ غتولي لي ضرب قسمه كاينه من الجهه الاخرى ديال المساويه تولي لي ضرب. دونك شنو غتمشي؟ الا مشات لي 3 ال غتبقى لي غير زوج كا، غادي زوج كا شنو كتساوي لي؟ زوج اللي كاينه ديجا تما، وهذه راه كانت قسمه ترجع تما ضرب تولي لي فوا 3 ال بحال هكا ايكيفالون. دونك غتعطيني بانه زوج كا كتساوي زوج في 3 هي 6 ال، جوج في 3 هي 6 ال. دونك انا ما خصنيش الكا، ما خصنيش دوكا عفوا، خصني نجبد كا كتساوي. دونك هاد الزوج اللي كاينه هنايا راه عندي مضروبه في الكا، الا بغيت نرجعها لجهه اخرى غتولي لي قسمه. دونك الا مشات الجوج غتبقى لي تما غير الكا، بقى لي كا كتساوي عندي ديجا 6 ال، وهاد الزوج اللي كانت الضرب هنا غتولي لي هنا قسمه ايكيفال. دونك هنايا ندير قسمه 6 على جوج شحال كتساوي؟ 6 على جوج هي 3، دونك كا كتساوي 6 على جوج هي 3 مضروبه في الال. انا خرجت له ليكواسيون هي تخرج الكا، كتجي تقول له دونك ليكواسيون دو لا سونتيي، ولا بلا دير دي سونتيي ديريكتومون هكا، دي سونتيي d'expansion le sentier d'expansion est k égale 3 ال. دونك انت جاوبت على السؤال وعليه حتى هو زوج د النقط. كانت عندكم 10 ديال النقاط فابور هاد لي كيسيون، واحد 20 ماشي 10. دابا غادي نمشيو نخدمو السؤال اللي من وراه. قالك اون ديدويغ، قالك اون ديدويغ لا كومبينيزون اوبتيمال. شوف راه كاين فرق بين كالكولي ولا ديتيرميني و اون ديدويغ. يعني اون ديدويغ غتستنتج انطلاقا من الاسئله اللي قبل. لا كومبينيزون اوبتيمال دي فاكتور دو برودكسيون ك اي ال لورسكو لو بيدجي دي ايكال 50. عطاونا البيدجي، هذا سؤال 4. عطاونا واحد البيدجي دي كيساوي لنا شحال؟ 50. هذا هو المعطى الوحيد اللي عطاونا. وقال لك ديدويغ يعني غادي نستنتج. شنو عندي هنايا؟ قلنا عندنا ديجا بانه ليكواسيون ديال سونتي ديكسبانسيون بانه ك كتساوي لنا هي 3 ال ياك. دونك شنو غادي نديرو؟ اون غومبلاس، غادي نسميها واحد، بغيتو تسميها ولا ما تسميوهاش المهم. اون بلاس ان دون لا فونكسيون دي كو توتال. شنو هي الفونكسيون ديال الكو توتال؟ هذيك هي اللي كانت عندنا بانه دي، هاد الكو توتال يعني هو دي، واللي هو البيدجي هنا داير له هو البيدجي هنا بحال بحال دي كيساوي لنا شنو كيقول؟ كيقول لك بانه دي كيساوي لك هو دبليو في ال بلس
ار مضروبة في الكا. شنو غنديرو؟ غادي نبلاصيو هاد العلاقة في هادي. شنو غادي نخرجو منها؟ كتساوي دي عطاوها لنا هي 50، غادي نعوضها بالقيمة ديالها، هي 50. دبليو ديجا كاينة عندنا، دبليو ديجا كاينة في السؤال اللي كان قبل اللي هو اغ كتساوي زوج، عفوا عطاونا دبليو كتساوي 4، غادي نكتبها. دونك 4 مضروبة في الآل، ها هي 4 آل بلس اغ عطاونا كتساوي زوج، غادي نعوضها، هي جوج فوا كا. في بلاصة ما نكتب هاد الكا اللي عندي هنايا غادي نكتب القيمة ديالها اللي هي 3 آل كتكافئ. دونك عندي 50 كتساوي 4 آل زائد زوج في 3 هي 6، دونك 6 آل كتإيكيفالي لي بأنه 50 كتساوي 4 آل زائد 6 آل راه هي 10 آل، هي 10 آل. دونك أنا ما خصنيش 10 آل، خصني آل. دونك شنو غادي ندير؟ هاد العشرة اللي عندي هنايا راها مضروبة، إلا رجعتها لجهة أخرى غتولي لي قسمة. دونك شنو غتعطيني؟ تعطيني بأنه آل كتساوي لي هي 50، ديك العشرة اللي كانت ضرب تولي لي قسمة على 10 اللي هي 50 على 10 هي ديجا هي 5. دونك دابا أنا خرجت ليه آل، قلنا بأنه آل وكنزيدو واحد النجمة مادام قلنا لا كومبينيزون اوبتيمال كنزيدو واحد النجمة تساوي 5. غادي نونكادريها بحال هكا. بالنسبة للأونكادراج راه ضروري وراه كان في النوطاسيون ديال الآخر الأول بعدا ديال الامتحان قبل ما يعطيكم الأسئلة قالك توت لي ريزولتا دوافون أوبليغاتوارمون إتر أونكادري، راه ضرورية. غادي نسميها العلاقة جوج، غادي ندير اون غومبلاس دو دون يعني غادي نعوض هاد العلاقة اللي خرجت انا دابا ولا هاد الرقم اللي خرجته دابا نعوضو في العلاقة واحد اللي كانت عندي هي كا كتساوي لنا هي 3 في ال. دونك كتيكيفالي بأنه 3 فوا ال شحال خرجت لنا هي 5، ال خرجت لنا هي 5. دوك شنو غادي ندير؟ 3 في 5 هي 15. دونك انا خرجت ليه بأنه كا ونزيد لها إطوال اللي كتساوي لي هي 15. هادي هي لا كومبينيزون اوبتيمال تخرج ال والكا، ولكن خصك دير الكومونتير. دونك سو producteur doit consommer شحال خرجت لنا في الآل 5، غندير 5 unité دي فاكتور، تقدر تقول له ترافاي ولا تقول له غي ال دي فاكتور ال اي. وفي الكا شحال خرجت لنا في الكا 15، غنكتب هنا 15 15 unité des facteurs K pour maximiser sa production دير برودكسيون ولا دير سون بروفي بحال الأحسن ديرو سون برودكسيون سا برودكسيون. دونك هذا كان الكيستيون 4، كان غير ديدوير وكما كانش ديدوير غادي نخدمو ا زيرو. دابا نمشيو لاخر سؤال في التمرين الاول اللي على 10 النقاط. السؤال 5 كان قالك ديفينيزي اي دوني ليكسبريسيون شوف قالك غير ديفينيزي اي دوني ليكسبريسيون، ما قالكش حسب لي، قالك عطيني ليكسبريسيون دي كوفيسيون دو لانتونسيتي كابيتاليستيك. بالنسبة للديفينيسيون غتلقاهم في البوليكوب. انا غادي نخدم لكم غير هادي. دونك السؤال 5 قالك سونتي ديكسبانسيون. بالنسبة للديفينيسيون راها كاينة في البوليكوب، ما نقدرش نديرها لكم، ما عنديش بوليكوب هنا ومانيش حافظها. ليكسبريسيون سهلة، ليكسبريسيون ديال دو كوفيسيون
de l'intensité capitalistique est سهلة. الإكسبرسيون ديالو هي K إطوال على L إطوال، K إطوال على L إطوال. هادشي اللي كان خصك ديرلو في الإجابة، ولكن باش مادام جات الفرصة غادي نخدمو كامل، ولكن الإجابة ديالك خص تكون غير بحال هكا، دير ديفينيسيون دير هاد التعبير هذا. ولكن كان قالنا كالكولي شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو قلنا عندنا بأنه K إطوال خرجت لنا هي 15، وبالنسبة للآل إطوال خرجت لنا هي 3 على ما كنظن، هي 5 عفوا، هي 5. دونك شنو غادي ندير؟ دونك K إطوال على آل إطوال كتساوي لي هي K إطوال عندي 15 و آل إطوال عندي 5، دونك 15 على 5 تعطيني 3. دونك باش ندير الكومونتير هاد السؤال، إلا خرجت لنا النتيجة كبيرة على 1 كنقولو هاد الكوفيسيون ديال لانتونسيتي كابيتاليستيك نقولو بأنه إي كابيتاليستيك. إلا خرج لنا أصغر من 1 كنقولو بأنه الكوفيسيون دانتونسيتي كابيتاليستيك إي نو كابيتاليستيك. هنا كابيتاليستيك وهنا نو كابيتاليستيك. دونك هنا خرج لنا 3 وراها كبر من 1، دونك غندير هاد التعريف هذا، غادي نقولو دونك لو كوفيسيون دانتونسيتي كابيتاليستيك إي كابيتاليستيك. دونك هذا هو الجواب، وهذا هو التمرين الاول اللي كانت عليه 10 هاد النقط. دوك كتقولوا راه صعيب. دابا ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي غادي ندير فيه ليكزيرسيس الثاني. السلام عليكم.